السلام عليكم. Bonjour tout le monde. اليوم غادي ندير طاجين très simple à base de poulet. Bon, j'ai enlevé la peau parce que je préfère sans peau. عندي بصلة، عندي الحمص، وعندي زبيب، وعندي السمن. فوالا هذا الطاجين très simple، ما يطلبش بزاف صوالح. وعندي تاني لا مواتي تاع جامبو. اللي عندكم جامبو سي bon. Voilà, aujourd'hui je vais faire un tagine à base de pois chiches et de raisins secs. C'est un plat sucré salé, c'est très bon et c'est très simple à faire. Bon, il faudrait un peu de poulet, ce que vous avez, un peu d'oignon et bien sûr du beurre ou bien semaine Medina. Bon, semaine Medina, vous le trouverez chez les commerçants arabes en France ou en Espagne. Bon, راهم يجيبوها تاع الجزائر، هذه تاع الجزائر راهم يجيبوها voilà. Sinon du beurre, hein, du beurre. Bon, غادي نبدا. غادي قبل ندير السمن هنا، وغادي نقلي غير بشويه الدجاج. فوالا لا je vais commencer par les oignons وندي الدجاج en même temps que les oignons ونخليهم غير بشويه افدو، يعني بالنار قليله، وغير بشويه ندورهم حتى يطيبوا مي كويسون، يعني ماشي طايب ماشي. فوالا بون، هذا الطاجين زيد نفهمكم بان هذا الطاجين نقدر نديره حتى في الفوغ. انا جو لو في الفوغ، لا بروشين نديرها لكم بالبواسون. جو اشتي دو بواسون وغادي ندير لكم او فوغ. فوالا هذا جو لوتيليز او فوغ اي تاني طاجين بور لي طاجين. فوالا هيا بعد شويه هكاك ونرجع لكم ا تو تالور. بون درت السمن كتشوفوا، ودرت بصل on la met très fine. ما نبغيش رابي. كي يبغوا يديروا رابي vous êtes libre باسكو كي ندير هكا تولي البنه احسن. on la met باسكو كي ترابيها شغل تقول كي الليكيد هكاك سي با سا، ما تنقلاش غايه، فهمتوني؟ فوالا donc pourquoi j'ai fait les oignons lamelles, c'est mieux que les oignons râpés parce que il y a plus de saveur. Il y a plus de saveur pour les oignons en lamelles que pour les oignons râpés. Voilà. Bon, ça c'est du semaine, c'est un beurre. خلوه مليح يذوب وبعد نقصو. درت اون كويير تاع السمن، بيان اون كويير دو بور كوم فو فولي ou de margarine. C'est très simple. هذه ماكله سهله، نيمبورت كي يقدر يديرها، سوا انا ولا انت. فوالا افيك دو بولي والحمص تري كويت. فوالا غسلته مليح، والزبيب تاني غسلته مليح، جلي بيان لافي. بون هذا ستان بلا فيه كان يديروه بكري بزاف، بكري كانوا يديروه مع مرقه وكلشي، من بعد بشويه قالوا لي ليغوم. ايا راهم يديروه سامبل. دونك رمضان ما غاديش تاكلي ليغوم في الحريره وليغوم، فهمتوني؟ دونك نديرو حاجه خفيفه. هذا غير سي في بلاصه البرقوق، هذه باسكو انايا نبغي الفلفله. شوفوا في رمضان نبغي الفلفله فوق الطابله، ونبغي الحريره ولا الشوربه ولا اللي كاين ماني فرونسيز ومعليش، بصح نبغي في كل حريره نبغي الفلفله، ونبغي حاجه طاجين حلو كسوا برقوق ولا هكا. جو سوي ساي سي سون مي زابيتي.
فوالا. وهذه سي سكري صالي، هذه سي سكري صالي يعني فهمتوني. فوالا سكري صالي. وهادو لي بلا علاه ما يلصقوش فيه، هادو سي اسبانيول، هادو لي بلا سي اسبانيول جو بونسيون اون الجيريان كاين في الجزائر هادو فاهم. سامي يلصقوش، شوفوا كاع ما يلصقش، جربته كاع ما يلصقش، ما كان يلصقش ما في لو فور ما في لو فور ما يلصقش. لا لا مليح. ما ندير حتى دي فوا دي طارطو فلون بهذا باسكو ما يلصقليش فهمتوني. فوالا ما يلصقش، سي بور سا قلت لكم بون فوق ندير لو بولي باسكو سي اون ميم طون. فوالا ندير هاك ندير هاك فوالا وندير افيك نورمال باردون. فوالا ونقصوا على النار، نقصوا على النار. فوالا خلوه بيان فهمتوني. فوالا ندير شويه ملح غير شويه، نديروش بزاف. فوالا باسكو غادي ندير نص تاع الجمبون. هذا يبغي القرفه. J'ai oublié la cannelle. Je vais le faire avec la cannelle, un peu de piment noir et la cannelle. فلفل كحل et القرفة. Voilà. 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 كتشوفوا كاع ما نحرقش، شوفوا كاع ما يلصقش. لا لا هايل. C'est des ustensiles espagnols. وما يديروا ثاني دي بلا كيما هاكا. des plats au four, poisson ولا هكا ils utilisent. voilà. من بعد شويه هكا ونرجع لكم. شوفوا درت شويه تاع درت لي 5 ايبيس هادو. اللي ما عندهش دير قرفه ويدير نجمه. فوالا قرفه والنجمه. فوالا خلوه مليح ميجوط. ياو غلقوه فوالا. ني ناقصه للنار، ني ناقصه النار. فوالا لا بغيتي ديروا كركومه ديروا كركومه. فوالا ولا زعفران، شويه زعفران كيما تبغوا. انا حتى من بعد نرمي الكركومه شي ضروري. فوالا خير. بون رميت شويه الكركومه كتشوفوا. شوفوا رميت شويه الكركومه سي بور لا كولور. الكركومه سي بور لا كولور. اللي عندها زعفران يدير زعفران. فوالا مي سي سورتو لا كانيل. تقدروا ديروا لا كانيل دروك ولا الافان. درت شويه دروك و الافان نقيس بتيته. فوالا لا كانيل والنجمه. فوالا هذه فيه كلش حتى الكرو دو جيرو. فوالا نخلوها بيان، ما تقلقوش عليها، خلوها غير بشويه خلوها. ومن بعد نرمو الماء مغلي بيان سور. ايوا والزبيب والحمص. فوالا فوالا ونقيس نرمي نص حبه تاع جمبون تاع الخروف. فوالا ولا تاع الدجاج اللي عندكم. فوالا هذه تجي خفيفه، صديق انايا في بلاصه البرقوق بغيت ندير هذه. فوالا نبغي حاجه شويه سكري شويه. فوالا اي شوي با ديابيتيك
ناكل. شوفوا انا في رمضان نبغي حريره وحاجه حلوه، يا طاجين تاع برقوق ولا تاع زبيب ولا حاجه اللي فوالا. جو بريفير هذا على لي غاتو، على الشاميه وعلى وفبله. فبله اوبليغاتوار، مش عارفه شكون سي الناس كاع راهم كيفي. فبله اوبليغاتوار مع الحريره فوالا، ومعقوده تاني فوالا. بيان سور ندير دو بوراك وكلشي، بصح سي سورتو معقوده باسكو معقوده ما تشدش الزيت تاني. بون غادي نوري لكم معقوده تاعي كيفاش نديرها. كان سامبل وكان فروماج ونوري لكم. اي تو تالور تشوفوا طلقت الماء، الدجاج طلق الماء وبصل. سي بوغ سا ما تكثروش الماء ديروا، ما تكثروش الماء. بون دروك غادي نرمي شويه الماء، غير شويه وبعد تكثروا فوالا. عينيك هو ميزانك. شوفي او فور ا ميزور، شوفي ولا خص ولا ما خصش الماء فوالا. شوف غوتي ريغاردي وما يلصقش. هاك تشوفوا، هاك تشوفوا فوالا. ديروا هكا باسكو غادي ندير في الوسط الزبيب. الله الزبيب انا مغسول هذا. خليته بروجاج، خليته في البصل ابوبري 10 مينوت 15 مينوت. ما تقلقوش عليه فوالا. نزيد نحمص. Je vais utiliser mes deux mains, سمحوا لي دوك نرجع لكم. خلوه يطيب بمهل، فهمتوني فوالا. سي تري سام، ما فيهاش. بص على البصل فو با رابي، l'oignon il faut pas râper, il faut en lamelles très très fine voilà باش يعطي واحد البنه. ça demande pas beaucoup de choses باسكو كي ديري لي ليغوم بكري كانوا يديروا فيه لي ليغوم. بون هذا غادي نجيب لا كومباني افيك دي فريت، مي دي فريت avec des frites, grandes frites, des grandes frites avec ceci et c'est très bon. Voilà. Et c'est rapide. Déjà rapide et simple. خلوها. Voilà. Donc tu fais le curcuma, il va colorer le poulet et la sauce. بس اللي عندكم زعفران تاني مليح، اللي عندكم زعفران مليح فوالا. et vous laissez cuire à feu doux. vous avez tout le temps. ها هي طابت. شوفوا جات هايله، جات تري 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 بون، وعندها واحد اودور، l'odeur de la cannelle تاع القرفة تاع النجمة l'étoile enfin هايلة. جربوها وردوا لي الخبر. elle demande pas beaucoup de choses un peu. انا كثرت الزبيب والحمص باسكو انا لي زونفون ياكلوا، بس انتوما تقدروا ديروا غير شويه فوالا. شوفوا لا صلصه، الحمص طاب، الزبيب طاب، اللحم ça sent bon. وغادي je vais accompagner avec un peu de frites. bon درت شويه كبرت شويه
البطاطا، ان بو دو كركومه و ان بو دو فارين، فرينه وكركومه، فوالا ان بو دو فارين، وغادي نقليه من بعد يجي شباب ويجي زين. فوالا تقدروا ديروا تاني الخبز مطحون، تقدروا ديروا الخبز مطحون، واحد عندكم خبز يابس طحنوه وديروه. فوالا simple seulement avec le curcuma et la farine. Voilà. شوفوا بون بعد نوريلكم في الصحن التقديم.